تشوف هاي الهوسه؟ اليوم الجولة مو مال كشخه ومول ابد. شلون هالصدريه؟ صدريه خير نعمه. يعني انت بالصدريه؟ هي هاي الصدرية حبيبي. الله يساعدك حجي. الصدرية هي المركز الرئيسي للتسوق ببغداد، من الخضرة للفواكه للالبان، هناك كل شيء طازج و fresh وباسعار تكسر السوق. حجي هاي تلوق لك، حلوة هاي ويا السيت. ليش هاي بيت؟ هاي ب 3000. يا الله استفتاح خير. اي عندنا هاي الالوان، الجوزي، الصحراوي، هذا بس هي هاي احلى لون حجي، يقعد وياهن كلهن. 2.5 لو 3000، 3 حجي، وقع على فلوس الحج. بالعافية حجي. الشغلة الوحيدة اللي تميز الصدرية انه هي ما تنام 24 ساعة شغل، صبح ليل مثل خلية النحل. 24 ساعة. هسه تعال انت بالثنتين بالليل، نفس العالم ونفس الاسواق ونفس المطاعم. انت تجيب 2.5. تعال بالاربعة. ليش باكة الصدرية تختلف عن كل باكات بغداد؟ هي الصدرية هي الاصل بالباكه، باكه بغداد كلها مال الشيخ عمر عنده كلها، كلهم ذولا جو بالدوائر، وانظف باكه هي بالصدريه. زين منو اكثر زبائن يجون؟ اهل المنطقة لو الخطار اللي يجي؟ هو من كل انحاء العالم يجون للصدريه، شلون منطقة سياحية صار، الناس يعني معروفة عن دول العالم، صارت الصدرية واشتهرت، صار شلون من المتنبي، منتزهات، قامت العالم كلها تجي لنا. زين اريد اسال اني شنو اصعب طلب يطلبه الزبون؟ يعني مثلا يقول لك بس لسانات او بس مخ. بس يعني مو اكال، هذا اكال بس لسان، يجي يقول لك اريد بس لسان. ليش سموها الصدرية؟ اريد اعرف هي ليش الصدرية؟ شلون نقول لبة بغداد، مركز بغداد. كانت يعني شلون نقول بصدر المناطق القديمة، يعني كانما شلون شيء متقدم على بعض المناطق. بالاربعينات كانت اكو مستشفى هنا مال امراض الصدرية، سميت الصدرية على اسم المستشفى الموجودة هنا. سموها لبة بغداد. هسه ليش اهل الاعظميه، اهل الفضل، السعدون، كلها هنا الشباب تلتقي، كل شيء حلو بيها. منطقة مثل ما نقول بارزة، يعني اذا عندك في شيء بارز تقول هذا بالصدر. شلون خالو؟ هلا خالو. كل ما اللي يسوي رجيم ويجي للصدريه، شو تقول له؟ لا ماكو رجيم بالصدريه. والله كله قيمر وقص وكباب ودكه ومعلاق وقلب، كله دسم. كله دسم. هاي لفه قيمر عسل. هاي شو يسموها اللفة؟ هاي لفه صداعيه. اللفة الصداعيه. هذا قلاص حليب. يعني لهن اسماء وهذا قلاص حليب، هذا اللي يسوي رجيم خالي، لا تجي للصدريه. الصدرية مو بس باكي يابا، كاهي وقيمر وعروقات ومخالي وكل شيء، عشاء ريوق غدا. يا هالاطيب باكة الصدرية لو كبابها؟ كل شيء بالصدريه طيب. اكثر جملة تسمعها من ابو العربان هنا بالصدريه. شوية عين فوت دافوت، اي تاجر كبير يقول خليه على حسابي، هو ما عنده خطيه بيت ما عنده يقعد به. حجي اذا واحد هنا بالصدريه ايه وجوعان، وين إيه. تنصحه يتغدى؟ قلت اي مطعم والله انا اغدي هواي هناك، تعال اتغدى على حسابي، اشوف فقير والله العظيم، تعال تريقوا على حسابي. هي المكان اللي يجمع كل الطوائف، كل الناس، كل الاعمار، وكل المحافظات، صدريه بعد. تريدون تفاح؟ بعيدا عن هوسة السوق، اكو هدوء وسكينة بهاي الازقه مو طبيعي. هنا البيوت تحسها تسولف قصص الناس اللي عاشوا واللي ماتوا وبقوا يحبون هذا التراب. هي هاي الصدرية عيني. هي متعة الصدرية لأن ولادتنا بيها وكل بغداد يجون يمنا. هي هاي الصدرية عيني. الصدرية هي مو بس مكان تتسوق من عنده، الصدرية هي روح بغداد. هاي المنطقة بس تضحك عجيبة، كل اللي تشوفهم يضحكون بوجهك. ابو تك تك لهنا خلص vlog اليوم، انتظرونا بمنطقة جديدة، مع السلامة. الصدرية واحد عراق، هي هاي الصدرية.